برحب بضيفي عبر زوم دكتور أمجد الحداد، استشاري الحساسية والمناعة بهيئة المصل واللقاح. دكتور أمجد، مساء الخير، أهلا بحضرتك. مساء الخير على حضرتك يا استاذ عمرو، ومساء الخير على الساده المشاهدين. هيئة الدواء المصرية بالتحذير ده النهارده بتهد واحد من الحاجات اللي احنا متعودين عليها. الو، مساء الخير يا دكتور، انا فلان الفلاني، لو سمحت ابعت لي دواء كحة. فده تحذير شديد، عايز اعرف من حضرتك يعني ايه اللي ممكن يحصل؟ دواء كحة عادي جدا، ايه اللي هيدخله مع دواء مثلا منوم او مضاد للاكتئاب فيعمل ضرر؟ ايه الضرر وايه التداخل؟ احنا عندنا بعض الادويه الكحه اللي هي بالذات الكحه الجافه اللي بتشتغل على الجهاز العصبي لمركز التنفس عشان تهدئ الكحه والسعال. كذلك ادويه المخ والاعصاب اللي فيها ماده السيروتونين اللي هي فيها مهدئ او منوم بيشتغل على نفس المركز. يعني ممكن يحدث نوع من التفاعل يؤدي الى نوع من الاضطراب في مركز التنفس، يؤدي الى نوع من الاضطراب التنفسي، بطء في مم. التنفس. الشخص ده ممكن يشعر بصعوبه في التنفس او ضيق في التنفس، وبالتالي يحدث من نوع من التفاعلات الدوائيه. عشان كده احنا بننصح الاشخاص اللي هم بياخدوا مهدئات او بياخدوا مضادات اكتئاب سيروتونيه، دي ليها تاثير على مراكز التنفس في جسم الانسان. وبالتالي كذلك ادويه الكحه، بالذات ادويه الكحه الجافه الغير عشبيه، الادويه العشبيه اللي احنا نعرفها في السوق اللي بتحتوي مم. على اعشاب طبيعيه، دي ما فيش منها اي تفاعل نهائيا. تمام. مقصود بادويه الكحه اللي بتشتغل على الجهاز العصبي، اللي هي بتاثر على مركز التنفس في جسم الانسان، هي مم. دي اللي ممكن يكون فيها تعارض شديد، هي وادويه السعال مع الادويه اللي بتشتغل على نفس المركز كمهدئات. يحدث نوع من التفاعل، يحدث اضطراب في ضربات القلب، وكذلك اضطرابات في مركز التنفس يؤدي إلى إما بطء في التنفس ونقص الأكسجين، أو صعوبة في التنفس، وده بيحصل لما يحدث تفاعل ما بينهم. عشان كده بننصح الأشخاص اللي هم بياخدوا مضادات الاكتئاب أو الأدوية العصبية البعد عن الأدوية الكحة والسعال، والتوجه إلى الأدوية العشبية البسيطة أو الاتجاه إلى الأعشاب والحاجات السوائل الدافية، ولا نلجأ إلى مضادات السعال اللي بتأثر على الجهاز العصبي، لأن يحدث تضارب ويحصل نوع من سرعة في ضربات القلب مم. أو خفقان، أو نوع من الصعوبة في التنفس أو بطء في التنفس، ممكن يحصل الاثنين. مم. بالتالي بنقول لهم يا جماعة بلاش، بالذات اللي بياخدوا مضادات اكتئاب أو أدوية سيروتونية، دي ممكن يكون في يحدث تفاعلات مع بعض أدوية الكحة، مش كل مم. أدوية الكحة. الأدوية العشبية ما فيش أي مشكلة فيها، اللي هي تحتوي على نسبة أعشاب طبيعية لا تؤثر على مراكز التنفس في الجهاز العصبي. طيب، باقي الادويه الخاصه بالانفلونزا، ان احنا بالاقراص بقى، ادويه الشرب، الامور دي، هل برضو قد يكون منها خطوره لو في ادويه اخرى بتتاخد؟ في بعض الأدوية اللي بتحتوي على مضادات هستامينية اللي بتشتغل على الجهاز العصبي، دي برضه يكون لها تأثير، لأن أدوية الاكتئاب بتأثر على إنزيم معين يؤدي إلى نشاط هذه الأدوية، ويكون مم. تأثيرها أكتر يؤدي إلى اضطراب في عضلة القلب وسرعة في القلب. إذا إحنا بنقول للشخص اللي هو بياخد مهدئ يستشير الطبيب أولا قبل ما يلجأ لأي أدوية كحة. هناك أدوية كحة وأدوية برد آمنة جدا الاستخدام، وهناك أدوية برد وكحة لا يجوز استخدامها مع المهدئات، أو يتم استخدامها بحذر بجرعات بسيطة جدا حتى لا يحدث تفاعلات دوائية، منها زيادة في ضربات القلب أو صعوبة في التنفس أو بطء في التنفس. قد يحدث مم. النقيضين، إما سرعة في التنفس شديدة جدا، أو أن يؤثر على مركز التنفس في الجهاز العصبي ويؤدي إلى بطء في التنفس، والاثنين خطيرين جدا.